واش خدامين اخويا ولا ما خدامينش؟ نعم اخويا، شوف انت اللي تعطلتي على الناس ديال بلعكيد.com وما وريتيهمش ال mise à jour الجديد. اييه، مرحبا، بكل فرح، احنا موجودين. دابا نعم سيدي. اييه سي ايوب، مرحبا بكل فرح. بالنسبة لسي ايوب، ال mise à jour الاخرى ديال ال site بدلنا بزاف الامور، زدنا بزاف الامور. حاولنا نخلو التسبيق يكون فيه شحال من حاجة زينه، شحال من حاجة تبدلات فيه. انا غنبدا معك السي اييه، عطينا المفيد. دابا في الاول كان الانسان تيلقاش بزاف الامور اللي تترونو. دابا اول حاجة تيدخل دخول الى حسابي. فاش يدخل دخول الى حسابي غادي يعطوه بحال هكا، هذا هو الحساب ديالك. في الاول كتعطاه شكل مختلف. انا غادي ندير تسجيل الخروج، الا بيدير بنادم تسجيل الخروج من هنا، غندير تسجيل الخروج باش ندخلوا من الاول، باش الناس السي ايوب يعرفوا كيفاش يدخلوا للحساب. تسجيل الخروج، اول حاجة اخويا ايوب، تيدخل الانسان من هنايا دخول الى حسابي. فاش يدخل اخويا ايوب، الا كان عنده حساب، راه الله يسخر. بالنسبة للناس اللي كان عندهم حساب راه تيدخلوا عادي. يدخل الحساب ديالو، البريد الالكتروني ولا كلمة المرور ولا رقم الهاتف، ويدخل عادي جدا. الا كان جديد واول مرة بيتسجل معنا، راه تيدير انشاء متجر جديد. هنا تكتب الاسم الكامل. هنا اسم ديال ال store ديالو ديال ولا المتجر. المتجر. ديال المتجر، مثلا ديال العطور، مثلا ديال اي يعني هذاك حاجه. هو الاسم اللي غيعود يطلع في اللي المتجر غادي ديالو. يطلع في المتجر، سواء كان بيبيع المنتوجات، يعني اي منتج، سواء كان تيدير العقارات. يعني من الامتيازات الجداد اللي كاينين هو الانسان دابا ممكن يحط اخويا ايوب يحط العقار، يعني الا كنتي تتكري غتحط الدار عندك الكرا، سواء يومي سواء شهري. الا كنتي تتبيع راه غتحط الدار للبيع. والناس اللي باغي l'application، شي واحد باغي يكري في شي مدينة ولا شي حاجة ولا باغي يشري ولا اي معلومات على العقار، راه غيدخل نت للتطبيق، غنشرحوا هاد الامور. وغادي يبان ليه منين يشوف. اول حاجة كيكليك كيختار هو الاسم، يعني الهدف ديال هاد البلاصة تيبان ليه هي تيبان الناس المتجر هي في المنتجات والعقارات. هنا تكتب رقم الهاتف، هنا البريد الالكتروني اخويا ايوب، هنا المدينة والعنوان ضروري، وكلمه سر، تاكيد كلمة سر، وتيوافق على الشروط وتيورك على انشاء حساب. فاش يقوم بانشاء الحساب اخويا ايوب، تيرجع عاوتاني لهنا، تيدخل دخول الى حسابي. فاش تيدخل الحساب ديالو عادي، يعني كل واحد اش غادي يكون داير. حنا دابا غندخلوا للحساب ديالك. فاش دخلت، هذا هو الحساب ديالي، هذه هي الميزة ديالو الجديده. تقريبا بحال جميع مواقع التواصل الاجتماعي. دابا يقدر ينشر منشور، يقدر يدير تصويره في ال profil، يقدر المنشور يكون فيه تصويره ولا موضوع اللي بغا. هنا تنعطيو واحد الحرية التامه، يعني تدعم القضية اللي بغيتي، مثلا القضية الفلسطينيه، اي حاجة بغيتي تدعمها راه ما كاين حتى مشكل، بواحد الاحترام. احترام، يعني حتى الصور اللي غتكون مخله بالحياء راه ما ممنوعة. غاديش تكون. هذا هو ما الهدف، غاديش يعني تكون. التطبيق من مبادئ ديالنا. الانسان تحت اخويا ايوب تيدير هنا تيقدر يكتب المنشور ديالو عادي ولا التصويره، تيدير النشر فاش.